لسه حدا اللي اخذ لي التليفون قال لي انه iPhone وعطيني التليفون، ما بعرف ايش ما رخته. ولسه صاحبي راح من بروح للروح قال لي اخذت لك سيارة، وكمان ضحك علي. والله ايش العمل؟ الحمد لله رب العالمين انه فتحت عيوني، وهلا راح اخذ حقي بايدي. هلا انا الحمد لله يا صاحبي رحمه، كنت انا رايح على ال market وشفت الشاب هو اللي ساعدني ورحنا على ال market مع بعض. ما بعرف ليه عبده عم يضحك علي ولا ايش عم بسوي؟ تمام يا اخي، كتر الله خيرك، انت فيك تروح، انت روح، انا بعد شوي بدي اقول لك. يا حماد هذا معناته اذا اخذ رقمه لهذا، هذا شيء اكيد بيستفيد منه ويصير يشلحه هذاك. لازم العب في عقله. عبدو، اشو مشان موضوعنا مشان الدجاجات اليوم نروح ولا اشو؟ لا يا اخي رحمه، اليوم بدنا نروح نسهر معلم، بس في عندي شغله. اول شغله تاخذ التليفون بتروح بتبيعه ب 20000، بعدين بنروح. لك لا لا عبدو، ايش نبيع جاز ما نبيع جاز، انت عيفه بجيبك، انت ما شاء الله عليك زنقيل وابوك عنده شركات، خلص تعطينا مصرات كاش وبنروح.